السلام عليكم اخوتي. البارح كنت حطيت واحد الفيديو على القناة ديال الرياضيات هكذا ياك، والغريب في الامر هو انه دوك الفيديو هادوك يمكن راه دارو شي rapport اليوتيوب، ويمكن راه محاو دوك les lives هادوك، كي مازال ما ردوش الاسم ديالهم، مازال ما ريقلوش هاد الاسم هذا. المهم ما عليناش، المهم على سلامتهم هذا هي الاولى انهم حيدوا داكشي اللي كانوا حاطين هنايا. نشوفو شنو دايرين لهم هنايا، subscribe. المهم كلشي راه مريقل عندهم هنا، ما علينا. البارح كنت كندور في اليوتيوب وانا نطيح على واحد الفيديو تندار هادي 7 شهور، هادي 7 شهور باللي تحط هاد الفيديو هذا. المهم فيديو او كي تكتب الرياضية راه كطلع لك القناة ديالهم. الغريب في الامر هو انه طلع لي هاد الفيديو هذا تندار هادي 7 شهور، ضارب 20,000 تبارك الله، ودايرين السمية هنايا. الا راكم كتشوفوا العنوان راه دايرين فيه arobase microstar TG. المهم نفس السمية نفس العنوان اللي راهم دايرينه هنا، ها هو الا راكم كتشوفوه راهم دايرينه هنايا. وهادي 7 شهور هادي، يعني ما فهمتش، ما عرفتش واش هاد القناة ديال هاد ال hack ولا ما عرفتش. المهم انا اللي شفت، انا بقيت كندور البارح كنطلع الرياضية نشوف لكاين شي فيديوهات ديالها مازال ملونسين ولا شي حاجة، لقيت بان ما هذا مازال حاط، يعني هذا حاطو 7 شهور هادي، وكاتب هاد ال arobase يعني ديالهم ها هو كما راكم كتشوفوه هنايا. يعني شي حاجة راه في شكل، يعني جاتني انا غريبة كيفاش هذا حاط سمية ديال ال arobase ديال الرياضية هنايا. المهم ما عرفتش شنو ال plan، لكن انا جاتني شي حاجة غريبة. و 7 شهور هادي، يعني راه حنا في شهر 12، راه هادشي في شهر 5 يمكن اللي تحط هاد الفيديو هذا. ما عرفتش. قناة ما ديال من هادي بلاك مان، رهيلو بيست بلاك مان. القناة دخلت لها فيها غير شي، فيها فيديوهات مختلفين، كورة كدا، شي لعب، شي، المهم فيها بزاف ديال التخربيقات، بزاف تاع التواشا فيها هنايا. المهم انا هادشي اللي شفت البارح وقلت نبارطاجيه معاكم. يعني ما عرفتش، جاتني شي حاجة غريبة كيفاش انه يتندر هنا الاسم ديال القناة وهو اصلا ما كانش هادشي. يعني كانت هنا الرياضية تي في و ما عرفتش والله ما عرفت. المهم هادشي اللي كاين هاد النهار هذا. فيديو ديال البارح شكرا بزاف، كاين 3 تعاليق وكاين les likes، شكرا بزاف. القناة هذيك ديالها نبقى نحط فيها بحال هكا اخبار، شي حاجة جديدة، شي حاجة تندارت ولا نبقى نحط فيها داكشي وصاي. كانت عندي قناة ديال ال gaming ما كتبهاش ربي ردوها قناة اخبار وصاي. اللي عنده شي اقتراح على شي سمية ولا شي حاجة نحطوها فيها ولا يقول لي، دير كلشي، يعني يعطيوني اسماء نتاع شي قناة ولا شي سمية ديال شي حاجة ولا المهم غنديرو فيها الاخبار وصاي، حركوها وصاي. المهم شكرا بزاف، ومتنساوش ما تنساوش، راك تما ديروا like، اللي عجبو يدير like، اللي ما عجبوش راه تما راك تما بحال خوتي، كنهضر معاكم. المهم نتلاقاكم فيديو اخر ان شاء الله.